مرحبا رفقاتي. طبعا شوفير ربهم اسمه طروش العروش، اجى على قرية جديدة ومرتكبين ذنوب جديدة. هون في كلب قدامهم رقد، لانه هذا كمان مرتكب ذنب، سرق عظمة كلب تاني وهرب، لانه اليوم جايين بعرتين مو بقرة وحدة، يعني صواب ماكن. اليوم اللي بنطقط عامل ذنب يا ويله، بدال النطحة بياكل مجوز يا معلم. هون طبعا طروش جاب ربهم دخلوا على البيت، وجاب معه المذنب. هذا المذنب هون بقلب البيت، طالعوا الحرامي من بيته قدام أهل القرية كلهم، يعني فوق ما انفضح قدام العيلة فضحوه بالضيعة، وانفضح بالهند، والبقرة فضحته ووصل الخبر ولعنه. يا سلام. عم يركض هون طبعا الحرامي مشان ما ياكل شي نطحة أو صواب هيك بالغلط. هون البقرة سميناها فرطوم الخرطوم، وهجمة مرتدة لفرطوم. طبعا أهل الهند إذا ما في نهر أو ساقية ما بنغفر ذنوبهم حسب اعتقادهم، ولازم يكون فيها ضفادع وسحالي. المهم بغط حاله هذا سلحوب بالمي النسة وبيطلع ليسجد لفرطوم. طبعا هون فرطوم بدها تشمه، إذا فيه ريحة زبل حيوانات كذا من حقها تتأكد، لأنه احتمال تغفر له فرطوم. ما شمت ريحة الكليب الجايفة بتنطحه. برجع بعمل هيك، بكب حاله بمية كهريز الهند، لأنه مجاري القرية بتصب بهالساقية هي. برجع هون طبعا عروش طروش بطلب من سلحوب انه يسجد لفرطوم الخرطوم ويتوسل له. بترجع بتشمه فرطوم فيه ريحة جايفة، معناتها نظامي. بتشتهي البقرة على الروايح الكريهة وبتنزل وراه، بده يرجع يهرب الحرامي. اهله بيقولوا له لا، نزيل على المي رجع مشان نضحك شوي، بتصير مسخرة قدام العالم. هون طبعا سلحوب كيف واهله وعشيرته كيفوا انه بلش البقرة تغفر له. هون طبعا سلحوب جايب ابوه وعمه وامه واخته، العيلة كلها جايبها طبعا، وجايب عمه ابو مرته اللي سرق من عنده. هون كل العيلة توسلت له انه مشان تغفر له البقرة. هون طبعا جابوا الداعور وجانوا شغلوا اغنية للعساف، وبلش يغني بقى سلحوب للبقرة: نام وسفر لي اختك على الغوطة وحبي دبي حبي دبي يلا دي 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 دي, دي. العالم كيفت طبول وزمور وسلحوب ما حدا قده، وفرطوم مكيفة من عرس لعرس ومن بيت لبيت، واحلى اكل وعبال الاولى مصرات. ايش بدها احسن من هيك؟ هاي البقرة مكيفة. طبعا هون ما بصير بلا جرة المخلل، لانه جرة المخلل بس انحطت على الراس خلص هذا بلش يتحول. طبعا بضلها على حوالي شي ساعتين ثلاثة بعدين بطيب، ما بأثر، بس بشي بتجن العيلة هون كلها. لا تنسونا من الدعم، ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.